Guys، اهلنا ودونا المزرعة. تابعوا الفيديو guys الاخير، حطوا like واشتراك ويلا نبدأ. يا ربي، شو هالصوت؟ عم يتخانقوا البنات. شو هذا؟ ال iPad الي. لا الي، بابا اشترى لي اياه. لا الي، لا الي. خلاص نحن طفشنا، خلينا نبعتكم على جدتكم. عنا جدة نحن؟ ايه يمكن عندنا. يلا نجهز اغراضنا. الحمد لله وصلنا المزرعة، yay. شكله التيتا فقدت عقلها. ايه يمكن خرفنت. شو بدنا ننظف؟ اف يا ربي. طب يلا يا راسي. اخ، شو هذا؟ الغراب صرعني. ايه انا كمان. يلا خليني هلا اشوف الجدة وينها. يا ربي شو هذا، بيتها كبير. جدة، جدة، بدنا ناكل انا واختي. شو بدك؟ بدنا ناكل. اسلام، الجدة امنتنا على هدول وقالتنا بس يجي حد زبون تبيعوهم. تعالي نلعب شوي. ايه اكيد رح نلعب. خليني اروح اشرب مي، خليكي حصان هنا، okay؟ أوه، في حصان هون، خليني اسرقه. جودي. ايه اسلام. حصانك ضايع، ما شفته محل ما حطيتيه. كيف يعني ما شفتيه؟ وين الحصان؟ اكيد الجدة رح تقتلنا. مو رح تقتلنا، رح تفرمنا. خلاص عندي فكرة، تعالي نروح نشتري واحد. بس ما معنا مصاري. نسرق. شو؟ نسرق يا اسلام، ما عندنا غير هذا الحل. بس بابا وماما قالوا السرقة حرام. خلاص يلا بس هذه المرة. Yay، سرقنا البنك. عارف انه هي شيء مو منيح بس لازم هلا ناخذ الحصانات. يلا الحمد لله يا اسلام رجعنا الحصان، والحين اني فرحانة مرة. ماشي خلص، ماشي رح نبلغ ورح نساوي كل المطلوب، رح نلقطهم لهالبنتين ان شاء الله. Okay guys، ان شاء الله عجبكم الفيديو، حطوا like واشتراك. طبعا اسلام ما نهت مع الفيديو، so bye. وطبعا guys استنوا part 2.